تيعنفني اختي ال patron ديالي، انايا تيسبني، ما تيخلي فيه غير اللي ينسى. انا بسبابو باش اختي démissionnit، انا بسبابو باش حبست من الخدمة ديالي، انا بسبابو، الله ياخذ فيه الحق، الله يعطيه الله يعطيه. علاش ما تاخديش انت بيدك؟ واه ربي كياخذ الحق، ولكن حتى انت خديه بيدك. علاش؟ لان اختي القانون المغربي راه عاطيك اختي، عاطيك، راه غير انت اللي جاهله جاهله. وفاش هما كيلقاو شي انسان جاهل على القوانين اللي كتحميه، bien sûr فراه هما كيدقوه كيدقوه كيدقوه. ايوا اختي حلي معايا ودنيك وحلوا معايا ودنيكم. الا تعنفتي راه ماشي ضروري يشد اختي عصا ويبقى فيك قتل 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 باش تسمي انك تعنفتي. لا، كاين العنف اختي لفظي. انا سبني اختي وشتم فيا وما خلى فيا على اللي نسى، انا مرضت نفسيا، مرضت نفسيا انا بهذاك السب والعنف اللي عنفني انا يا اختي، داك ال patron ولا داك الشاف. انا ما مرضت، انا راه ما بقيتش نقدر نمشي، انا يحشمت حدا صحابي، ما نسمحش ليه، ما نسمحش ليه نتابعو، نخليه تيجي يزاوق، نخليه يرد لي الاعتبار ديالي، نأدبو، حيت الا ادبناه غينقارض هاد النوع. الا درنا شي واحد جابتو المصيده ودرنا له واحد تأديبه اللي هي 5 5، هادوك اللي بحالو يبقاو يديروا يردوا البال. ومن هادشي كامل اننا حنا نوليو نخدموا في واحد البيئة اللي سليمة. اي مشكل كيدار في الخدمة فهو عنده حل، فلا داعي للسب والشتم ويا الفعلة ويا المكلخه ويا التاركه، وانا خدمتك عندي وانا درت فيك خير. الشركة راها ماشي ديال باك، راه انت خدام بحالي بحالك. خلي موالين الشي جزاهم الله خير اللي داروا فيا الخير انا وداروا فيك الخير انت، هما اللي يقولوا هاد الهضرة. اما انت ما عندكش الحق نهائيا تجي عندي وتسبني وتشتمني، غنأدبك غنأدبك. القانون المغربي داير ليكم بزاف ديال القوانين تيحميكم فيهم، غير حنايا جاهلين. حنا عوض ما نمشيو نبحثوا في القوانين ديال الشغل، سواء القانون الداخلي سواء القانون الخارجي، سواء اللي لينا سواء اللي علينا، ما كنبحثوش. حنا هذا هو المشكل ديالنا، حنا ما كنقراوش ما كنبحثوش عليها. فاش كيلقاو شي واحد جاهل، ماشي جاهل في عقلو، جاهل الموضوع ديال القانون، فهمتوا، كيدقوه بحال هكا كيدقوه. شحال منهم كيجي كيسبهم الشاف ديالهم، ما كيخلي فيهم ها اللي ترك. مثلا نقولوا مثلا عا شي واحد دار غير شي faute، ونقولوا هاد ال faute grave، ما نقولوش حنا هاد ال faute زعما غير faute grave. هاد ال faute كيتحل بالعقل، كيتحل بال RH، كيتحل اخويا طبق معايا المسطره القانونية الداخلية ديال الشركة. ما كيتحلش اخويا بالسبان والشتم. تجي انت تسبني، الله ينعل جدك، الله ينعل جدك، تجي تسبني نتايا وطيح من قيمتي وتعايرني، والله قسما بالله لو كان ان كلشي كيدير نفس الحاجة يسبك الشفت وقفوا على حده، ما نسمحش ليه، والله ما نسمح له، ندير بيه rapport سير. الا ما فكونيش معاه صحاب الحال يفكوني معاه صحاب الحال نيشان. راه ما كاينش لا راه لحظة غضب راه حيت كان معصب، لا ما كايناش هادشي. لحظة غضب، لحظة غضب اختي مشي يحلها معايا بالحاجات اللي هما logiques، بالحوايج اللي هما قانونية. انا ما يجيش يسبني ويعايرني. وديروها حلقة في ودنيكم، سمعتوني؟ انا ما تخليو شي واحد يسبكم ويعايركم، وبلا ما تبقاو تقولوا لي راه واحد انا راه عنفني ودار ليا وكان سبابي في الخروج. الا كان هو انا نكون سبابه، سبني وعايرني وانا نكون سبابه في الخروج، علاش هو يكون سبابي؟ الا مثلا انا تعنفت وهضرت وداروا لهم الباب الحباب، والاخرين عاوتاني اللي بحالو يديروا l'attention وما يبقاوش كاع داك السب والمعيور وداك الشيء. يولي اختي داكشي كيتحل بالعقل. علاش درتي هادي، علاش درتي هادي، علاش درتي هادي؟ ايوا ديروها في بالكم، الله يرضي عليكم. يلا تهلاو.